ويسعد أوقاتكم. كيفكم؟ شو أخباركم؟ اليوم مع الطقس الحار إن شاء الله رح نعمل عصير صحي، وهو عصير الكيوي من DXN. زي ما انتم شايفين هيك شعار DXN، ما شاء الله عصائرهم ومنتجاتهم بتجنن. اليوم راح نعمل عصير بسيط جدا، اللي هو مجرد انك تحليه بشوية مي باردة وراح تشربيه على طول. انا عندي هون محضر تلج زي ما انتم شايفين هيك، زي ما بدك حطي. راح نضيف عصير الكيوي، هو جامد زي ما انتم شايفينه هيك، كمية منه بسيطة جدا راح تعبي الكاسة. وعندنا مي باردة مثل هيك، مية صحة. طبعا لازم تحركيه 100% منيح، لانه زي ما انتم شايفينه هيك بالصورة، شايفين كيف كثافته؟ كثافته عن جد رائعة. فهو بحل كتير عدد من الكاسات. هاي الكمية اللي شفتوها انتو، العبوة هاي بتحل كمية كبيرة وراح تضل عندك طول الصيف، عفوا طول الشهر مش طول الصيف، لانه اكيد الدنيا حر ورايحين تشربوا كتير عصير مثل هذا. شوفوا انتو كيف، انا حركته كتير لانه كتير جامد، فانه بدك تحركيه وتصبري عليه تيدوب. وكتير رائع منعش. صحتين والف عافية.